السلام عليكم ومرحبا بكم معايا من جديد. اليوم غنقدم لكم عصير ديال السيترون اللي كيجي منعش جدا وكيجي بنين. المذاق ديالو كيجي رائع جدا، خصوصا في الايام ديال الصيف. لتحضير هاد العصير هذا غنحتاج 4 ديال الحبات ديال السيترون، اللي كتغسلوهم مزيان. كيتغسلوا مزيان لان غنطحنوهم بالقشور بكل شيء. كتغسلوهم مزيان. انا هنا كانوا عندي فيها غير شي ضريبات، كتحاولوا تحيدوهم بالموس وكتنقيوها مزيان. غنحتاج 2 ديال اليوغورت العاقد. هاد الاصيل هذا ديال الفاني، المذاق ديالو كيتواتى بواحد الشكل هائل مع هاد العصير ديال السيترون، كيجي زوين بزاف. غنحتاج 2 ديال الساشيات ديال السكر فاني، وغنحتاج كاس ديال سكر سنيده. غندوز باش نحضر معكم هذا العصير. بالنسبه للسكر فكتبقى الحلاوه على حساب الذوق. انا غندير كاس ديال السكر لان على حساب الحبات ديال السيترون. غندوز ناخذ هنايا هاد الحبات ديال السيترون غنقطعهم وغنقيها مزيان من العظام. غتنقيو السيترون ديالكم مزيان من العظام كامل. اهم حاجه هي العظام ما يطحنوش في هذا العصير هذا باش ما كتجيكمش فيها مروره. كيف ما كتشوفوا انا عندي فيه هنا العظام، فغنقيه مزيان من العظام. غنقطعوا طريفات صغار ونعاود نرجع معكم. من بعد ما قطعت هنا السيترون ديالي طريفات صغيره كيف ما كتشوفوا، اهم حاجه ان ما يبقاش فيها العظام لان العظام هما اللي كيعطيوكم المروره في العصير. غناخذ هنا هذا الكاس ديال الخلاط الكهربائي، وهو اللي غنوضع فيه هذا السيترون هذا اللي قطعته. غنضيف عليها الماء اللي غيتطحن ليا فيه العصير. غنطحن دابا الخليط ديالي مزيان. غنطحن هذا العصير مزيان وغنصفيه حتى غنصفيه. عاد غنضيف ليه دانون والفاني والساشي ديال السكر فاني وسكر سنيده، ونعاود نرجع معكم. هذا هو الخليط ديالي. درت هنا السيترون، ضفت ليه الماء، غنطحنوه مزيان في مولينيكس وغنصفيه ونعاود نرجع معكم باش نضيف ليه باقي المكونات. من بعد ما طحنت هنايا العصير، من بعد ما طحنت السيترون مع الماء، غندوز باش نصفيه هنايا في واحد الاناء. غنصفيه، وهذا الشيء اللي بقى لي هنا غنعاود نرجعو نطحنو مره اخرى مع الاضافه ديال القليل من الماء. باش يتطحن ليا مزيان. هذه هي العقده اللي حصلت عليها، كتجي الصراحه اللوين ديالها رائع. وهذا الشيء هذا غنعاود نرجعو يتطحن مره اخرى مع الاضافه ديال القليل من الماء. نعاود نضيف عليه الماء نديرو يتطحن، نعاود نرجع معكم باش نضيف ليه باقي المكونات. من بعد ما طحنته هنا للمره الثانيه، ففي الاول حيت كانت عندي كميه كبيره ما كانش بغيت يتطحن مزيان، حيت كنت درت كميه كبيره. البنات بالنسبه للمقادير ديال العصير فهما يمكن لكم اللي باغا دير غير لتر واحد ديال العصير دير غير 2 حبات ديال السيترون. انا لان عندي صراحه كنحضر هذا العصير لواحد المناسبه، داكشي علاش انا دايره مضاعفه المقادير، مضاعفه الكميه. درت 4 ديال لي سيترون، 4 ديال السيترونات، ودرت غندير 2 ديال هذا. فاللي غتحضر منكم باغا تحضر غير لتر واحد يمكن لها دير غير 2 حبات ديال السيترون وواحد دانون عاقد ديال الفاني وواحد ساشي ديال الفاني، والسكر والماء كيبقى على حساب الذوق. فكتذوقي السيترون على حساب الحموضه وعلى حساب
الحبات ديال السيترون راه كل وحده داكشي علاش انا غنستعمل هنا كاس ديال السكر سنيده، حيت غندير 2 ديال اللتر ديال العصير. انا مضوبله الخليط كيف ما سبق وقلت لكم. اللي ما بغاتش دير هاد الكونتيتي كلها فيمكن لها دير غير نص ديال الخليط. انا غنستمر هنا في التصفيه ديال هاد العصير. صراحه كيجي اللوين ديالو زوين بزاف، وكيجي حتى كيجي اللون ديالو زوين، وحتى المذاق ديالو كيجي رائع. ودابا غناخذ هنا هذا الخلاط الكهربائي غندير هنا دانون هو الاول. غندير 2 ساشيات ديال السكر فاني، وغنضيف هنايا هذا الخليط اللي حصلت عليه. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديال السيترون ديالي من بعد ما كملت التحضير ديالو. كيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى البنات انكم تجربوه، لان الصراحه كيجي رائع بزاف في المذاق ولا في الشكل ديالو. فكما كتشوفوا القوام ديالو كيجي خاطر بحال دايره ليه الحليب، كيجي خاطر لان هذاك دانون ديال الفاني اللي ضفنا ليه فهو كيعطيه الصراحه واحد اللون وحتى المذاق هائل جدا. انا من المحبين ديال هذا العصير هذاك. كنديرو الصراحه ديما في اي وقت كيكون محتاج فيه السيترون، ولا حتى الا ما كانش السيترون متوفر في الاسواق، فانا كنحتفظ به في الكونجيلاتور. كتقطعوه غير طريفات صغار وكتحتفظوا به في الكونجيلاتور. يمكن لكم تحضروا في اي وقت هذا العصير هذا. كيف ما كتشوفوا كيجي الصراحه رائع. جربوه وردوا عليا، وبالصحه والراحه البنات. بالنسبه للسكر فانا احتاجيت 2 كيسان ديال السكر سنيده، 2 لتر ديال الماء، و4 ديال الحبات ديال السيترون. حيت قلت لكم حتى لنهايه الفيديو غنقول لكم شحال احتاجيت ديال السكر، لان كنت مولفه كنحضر غير لتر واحد. دابا محتاجه لواحد المناسبه حضرت 2 ايطرو كيف ما كتشوفوا. بالنسبه ل2 لتر ديال الماء، 2 كيسان ديال السكر سنيده، و4 ديال الحبات ديال السيترون، وباقي المكونات راهم ما كيتغيروش.